السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ زينين؟ وياكم اخوكم كرار، قناة كرار الماسوني. طبعا غيرت اسم القناة. فيا شباب، اليوم اعتذر عن السحبة الطويلة، يعني ما انزل بيها مقاطع فيديو. فاليوم شباب راح نجيب ست معلومات او سبع معلومات او 10 معلومات او خمس معلومات على الكريبر. فهيا ننطلق. اول معلومة، مطور نوتش، يعني مطور ماينكرافت، راد يطور يعني خنزير، بس حطوا الكريبر بالغلط، يعني الكريبر حطوه بالغلط، ما حطوه يعني بالصدق، حطوه بالغلط. ننتقل لثاني معلومة. المعلومة الثانية يا شباب، ان الكريبر يراك من 15 بلوكة، يعني من اقصد من 16 block. يعني اذا تحطه هنا الكريبر، واذا انت هنا، اعتقد هاي 16 بلوكة، راح يشوفك وراح يجي عليك وراح يفجرك. يعني ننتقل المعلومة الثالثة. المعلومة الثالثة يا شباب، وهي ان يعني هذا الكريبر يفجر روحه، وهاي يخاف من القطة. هسه اراويكم اياها. شوفوا شوفوا، مثل ما تشوفون هرب هرب، يعني يخاف من القطط، يعني يخاف بشكل عجيب، يعني ما ادري ليش يخاف من القطط. هي قطة، ليش يخاف منها؟ فيا شباب، ننتقل المعلومة الرابعة. المعلومة الرابعة يا شباب، وهي ان ذا ال skeleton هذا، وين ال skeleton؟ اعتقد هذا، إيه هذا. اذا skeleton ضرب الكريبر بالغلط، يعني اذا ضربه بالغلط، راح يطلع لنا شريط مال موسيقى، يعني من يموت الكريبر. ننتقل المعلومة الخامسة. المعلومة الخامسة يا شباب، ان الكريبر ما يحاكي الزومبي ولا يحاكي ال skeleton، يعني مثل الاصدقاء، يعني كلهم وحوش شريرين، اصدقاء متعاونين. هذه هي المعلومة الخامسة. ننتقل المعلومة السادسة. المعلومة السادسة هي وهي يا شباب، المعلومة السادسة، يعني اذا ضربت الرعد البرق الكريبر، راح يكون الكريبر يعني مش كريبر كهربائي، يعني ما عندي ما اقدر اسويها، يعني ماكو مطر. يعني اذا ها كريبر وطقته برق او رعد او زلزال، مثل ما يسمونه، ها يصير كريبر كهربائي، يعني اذا تكضه ينتل، يصير يعني كانه حقيقي. ننتقل المعلومة السابعة والأخيرة يا شباب. المعلومة السابعة يا شباب، وهي في التحديث القديم ما كان اكو كريبر، لا، هسه حدثوه حطوا كريبر. قبل ماكو اي كريبر، ماكو اي اسم كريبر، يعني اكو حيوانات بس ماكو كريبر، يعني الكريبر شيء جديد من الاشياء الجديدة. ننتقل المعلومة الثامنة، طبعا السابعة مو الاخيرة، الثامنة. المعلومة الثامنة يا شباب، هي ان الكريبر له اشكال كثيرة، يعني الكريبر مشهور كثير، يعني مشهور في العالم. يعني ليش مشهور؟ دائما نلقاه يعني بالتيشيرت مال يعني تيشيرت الملابس، تلقاه يعني الكريبر، وايقونة الكريبر في ماينكرافت نفسه، كتابة بالبداية اول ما هاي تلقى كريبر. هاي هي المعلومة الثامنة يا شباب. شوفوا الكريبر هذا بماينكرافت، هاي شوفوها، هذاك الكريبر، يعني عدة اشكال الكريبر. يا شباب، وصلنا نهاية المقطع. اتمنى اللايك والاشتراك، لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة. اشترك بالقناة يا بطل اذا كنت ما كنت مشترك. كان معكم كرار، اخوكم كرار من قناة كرار الماسونية. مع السلامة.